مرحبا. اسبوع جديد بلش بتوقيت لوج ان لحتى نكمل باخبار مواقع التواصل الاجتماعي وابرز الترندز والاخبار والفيديوز اللي عم يتداولوا رواد هي المواقع. خلينا نبدا. ليتس لوج ان على فيسبوك. بعالم السوشيال ميديا كمية الأخبار والفيديوز والصور المضروبة أو على الأقل المشكوك بمصداقيتها بتتجاوز أكثر بكثير عدد الأخبار الصحيحة والموثوقة، لهيك الحرص على التفاصيل وأخذ المعلومات الصحيحة أمر لابد منه أثناء استخدامنا لهي المنصات. هذا الفيديو كان عم يحظى بانتشار واسع على مختلف منصات السوشيال ميديا تحديدا فيسبوك بأكثر من دولة عربية بالساعات الأخيرة، ورغم عدم قدرتنا على التأكد من مصدره وقصته الحقيقية إلا أنه انتشاره الكبير دفعنا لتمريقه ضمن هي الحلقة. فبحسب الرواية المتداولة الفيديو تم التقاطه بالبحرين ضمن أحد أحياء العاصمة المنامة بعد صلاة العشاء، بحيث تفاجأ سكان إحدى المناطق بالمدينة بصوت مرعب ومدوي برات بيوتهم بالشارع، وعاشوا لحظات رعب حقيقية لكون الصوت غريب جدا وغير مألوف نهائيا، ليكتشفوا لاحقا بأنه مصدر الصوت هو مئذنة الجامع القريب بالحي بعد ما غفي خادم الجامع على ما يبدو وترك إذاعة المسجد شغالة بالقرب منه. المشكلة الفعلية ما كانت بنوم خادم الجامع وإنما كانت بصوت شخيره الغريب أثناء نومه يلي وصل لكل بيوت الحارة. ومرة جديدة منكرر أنه الرواية بأكملها حسب ما تم تداوله حول هذا الفيديو بالساعات الماضية فقط. ومن هذا الخبر لنشوف بالايام الجايه اذا رح نتاكد فعلا من صحه ما يتم تداوله حاليا عنه. رح نروح لثاني خبر معنا بحلقه اليوم يلي ما فيه هدوء كثير، يعني كمان حنضل باجواء الاصوات والاشياء المزعجه يمكن تكون شوي، ورح نروح لنعمل لوج ان على تيك توك. كلياتنا اكيد لسه بنتذكر واحدة من الصور الشهيره يلي انتشرت على السوشيال ميديا من حوالي سنتين، وهي صوره فستان انقسموا الناس بوقتها حول لون هذا الفستان يلي بعض شافوا ابيض والبعض الثاني شافوا ازرق. كل فتره والتانيه بنشوف هيك شيء مشابه بهي النوع من الامور الجدليه عم يجتاح السوشيال ميديا. مؤخرا تحدي جديد عم ينتشر على تيك توك حول مقطع صوتي عم تختلف ردود الناس حوله. هذا المقطع هو الفيديو بلش مع احد الاكونتات على تيك توك يلي قال صاحب الاكونت انه ضمن هذا المقطع في مقطع صوتي ما بيسمعوه الا الاشخاص اللي عمرهم تحت ال 25 سنه بس. وبلشوا مستخدمي تيك توك يتداولوا هذا الفيديو ليخضعوا حالهم لتجربه سماع الفيديو برفقه او سماع الصوت خليني اقول برفقه مجموعه من رفقاتهم او افراد عائلتهم يلي بينتموا لشرائح عمريه مختلفه ومتفاوته. وبحسب هي التجارب يبدو فعلا انه سماع الصوت هو حكر بس عم يكون على الاشخاص الصغار بالعمر تحديدا تحت ال 25 سنة. القصة وما فيها علميا بترجع لطبيعة الأذن البشرية يلي بتقل قدرتها مع مرور الوقت على استقبال ترددات عالية، بحيث أنه الصوت المتداول اللي رح تسمعوه بعد شوي بهذا الفيديو بيزيد تردده على 17000 هرتز أو 17000 هزة بالثانية. على كل حال انتم صار الوقت لحتى تسمعوا الصوت كمان وتخضعوا حالكم لنفس هي التجربة. Only people under the age of 25 can hear this sound. Listen. Did you hear it? Only people under the age of 25 can hear this sound. Listen. Did you hear it? Only people under the age of 25 can hear this sound. Listen. Did you hear it? Only people under the age of 25 can hear this sound. Listen. Did you hear it? Only people under the age of 25 can hear this sound. Listen. Did you hear it? Only people under the age of 25 can hear this sound. Listen.
ما بعرف كيف كانت النتيجة معكم، بس أنا شخصيا حدا فوق ال 25 سنة، ما رح أقول قديش بالضبط، بس أنا فوق ال 25 سنة ومع ذلك قدرت أسمع هذا الصوت، فما بعرف بقى التجربة بالنسبة لي ما ناجحة، يمكن تكون بالنسبة لأشخاص آخرين عم بيحضروا هي الحلقة تكون نجحت عن جد، وهن فوق ال 25 ما سمعوا، وتحت ال 25 سنة بس هن الأشخاص اللي قدروا يسمعوا هذا الصوت. على كل يعني فيكم تخبرونا شو صار معكم تحت لينك الحلقة الخاص بهي الحلقة اللي عم نشوفه أو حتشوفوه بعد شوي على صفحة البرنامج على فيسبوك. فيكم تخبرونا شو نتائج هذا الموضوع معكم، هل سمعتوا الصوت أو لا، وشو هو عمركم تبعا لمعايير هذا الاختبار. آخر خبر معنا بحلقة اليوم رايحين لحتى نعمل فيه لوج إن على تويتر. لكن خبرنا الأخير بحلقة اليوم راح يكون من الجزائر، مع مجموعة صور قدروا يحصدوا انتشار واسع عبر تويتر بعدة دول عربية نظرا للقيمة الإنسانية العالية يلي بيتضمنوها، بحيث أشاد باحثين ونشطاء على تويتر بالمغرب بمناقشة باحث دكتوراه لأطروحته العلمية وهو مرتدي زي عمال النظافة تكريما لهم، عوضا عن زي التخرج الاسود المتعارف عليه عالميا اللي كلياتنا بنعرفه واغلبنا يمكن سبق ولبسه من قبل. بحيث ناقش الباحث اللي اسمه عبد الله ويكمان يوم السبت الماضي اطروحته لنيل شهاده الدكتوراه بمجال هندسه البيئه بكليه العلوم والتقنيات بالمغرب حول موضوع البحث كان التثمين الطاقي للنفايات، وحصل ويكمان على درجه الدكتوراه بتقدير مشرف جدا حسب ما تداولت تقارير اعلاميه حول هي القصه. وعن فكره ارتداء ثياب عمال النظافه يوم التخرج، قال عبد الله بعد ما انتشروا الصور بشكل واسع على السوشيال ميديا انه الفكره كانت حاضره بباله من وقت طويل، لانه كان بيشتغل بالقطاع الخاص مع عمال النظافه وبيعرف المشكلات اللي بتواجههم والمجهودات الكبيره يلي بيبذلوها بعملهم. واضاف انه قرر مناقشه اطروحه الدكتوراه بزي عمال النظافه يلي بيلقبهم بمهندسين نظافه تكريما لهم وتقديرا لعملهم العظيم. من بين الاشادات اللي تلقاها ويكمان كان بوست على فيسبوك هنأت فيه احدى الوزيرات المغربيات هذا الباحث على الانجاز اللي قام فيه ونيله لشهاده الدكتوراه، بالاضافه لعده مطالبات انكتبت على تويتر من قبل باحثين وقامات علميه مغربيه طالبوا بتكريم عبد الله بشكل رسمي على لفته الانسانيه الملهمه. ولهون بنكون وصلنا لختام اول جولات هالاسبوع من لوج ان، جولاتنا مكملين ومبدئيا برجع بشوفكم بكره اذا الله راد بنفس التوقيت. اكونتس لوج ان على فيسبوك تويتر انستغرام عم تمروا على يميني، اذا حبيتوا تشيكوا عليهم وتعملوا لايكس او فولوز. ليتس لوج اوت، سلام.